يا صباح الخير، يا صباح الخير. هاي اليوم يوم ال football العالمي، 3000 فريق جايين. هاي شنو هذا الطير؟ تعال، لا تروح، تعال تعال معود. هذا هو يشوف منه باستراليا. مرحبا شباب، مرحبا. هلا، احلى عالم. اهلا اهلا. احلى عالم. كيف الشباب؟ حبيب القلب. حلو الموضوع، بس واحد يجي بمطعم مال ستيك تجي هاي الهدية، يعني الي. قلت لهم السكاكين مال الستيك حلوة عندكم، جتني واحدة. يا اهلا يا اهلا. هلا، هيدي هي. باكر عيد ميلادك صديقي، كل عام وانت بخير. باكر عيد ميلاده. لا، هو ايش قال لي؟ هو ايش قال لي قبل شويه؟ ها؟ إيه. عزومه. إيه. جايب لك شلون speaker. لا لا لا. لا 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 لا، ما ننسى. هو دي يحضرني نفسيا، يعني انا بالبدايه الموضوع اللي واصلني انه احنا رايحين باكر jet ski وعلى بحر وشيء، بس انا ما ادري عيد ميلاد، اليوم اكتشفته. والسالفه الثانيه كان يقول لي والله باكر جايب لك speaker، اني لودت، قلت هاي شو موضوع ال speaker؟ شو جايب لي هديه speaker؟ شو اسوي؟ بس كان يقول لي ويا مايك، قلت له ها حلو، عيد ميلاده ومايك. عيش حياتك. باكر ان شاء الله. حنشتاق السيد باكر. باكر راح يشتاقوا لي هواي، حتى على اليوتيوب ما راح اخليه يشوفني.